السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ربي هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله. البنات اليوم هذه الوصفه اللي جبت لكم بها الله يشافينا ويشافي جميع امه سيدنا محمد. في هذه الفتره هذه كلشي كيعاني من البرد، من الكحه، من السهل، التضييق في النفس اللي كتمشي ليه الدوخ، ما كلاش كيشم، الصدر ديالو كيتخنق عليه، السخانه، كلشي مخلطه ليه. هاد الوصفه باذن الله راه زوينه البنات ومجربه، والتجربه انا كنجربها انا على راسي كاع، انا ماشي على زعما عاد بغيت نحطها، يعني راه كنصايبها من مده طويله. البنات عندي حامضه غادي نعصرها ونخدم بالقشره ديالها، عندي عصير الليمون، هاد النبيل هادي غادي نعصرها، وهادو غنديرهم هكا. عندنا البنات الزعتره واليازير، وعندنا بصله حمراء، وعندنا سميتو معدنوس غير شويه ما نقطعوش، وعندنا البنات الثومه على حسب افراد العائله. الا كنتو كثار غديروا كركوبه كامله، كنتو غير نتوما قلالين غديروا مثلا شي 5 الفصوص. تابعوني على الطريقه والله يجيب الشفاء للجميع.